روح 100 يجاوب روح. هات الصور هاي. خلينا نصور. لا نصور لا موجود حتى كثير مو اللي خوش مين لا مش مين محمود محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
بس حفيت انت ما احد سوى مثلك دلليتني انت ما احد سوى مثلك دلليتني وعذبتني دلليتني وعذبتني وانت بنحش زعتوك شما احلى اقبالك الموت وانت بنحش زعتوك وانا الاخفى بديك موش انت على ديك وانا الاخفى على ديك موش انت على ديك يا روحي لاعبه مشى وعلش بدايه باكر يا روحي الغروب يمشون في يا روحي يا روح بدو شباب ايه باكر ما كان ايه على الله وعلى عمه باكر ما كان ولا والموزع الوحيد في العمل عباس تعب لحسين جينا نزور روحنا لك الصبط منثور ماكو تعب لحسين جينا نزور روحنا لك الصبط منثور ماكو تعب لحسين جينا نزور ارواحنا لك الصبط منثوره بغداد جت تنظر حسين ونوره بغداد جت تنظر حسين ونوره تعال والحل هاي والكرم نشكوره والحل هاي والكرم نشكوره خدام للمشاية سما وشدت راية خدام للمشاية سما وشدت راية خلهم يوقعونا وذر نوصل زحف لون الفجر خلهم يوقعونا وذر نوصل زحف لون الفجر شدوا الحيل مشاية شدوا الحيل مشاية البدء الشباب النشر والتوزيع الشبكي المنشد الميدي بإدارة عماد الحسناوي.
حاكم الغالب وعباس الحجر. النشر والتوزيع الشبكي المنشد الوجودي بإدارة عماد الحسنوني. مفيش منبر مفيش منبر صور له بعدك
شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ الناظري. عرفنا بوري. ذيك السنة جيت وياه؟ ها؟ ذيك السنة وياه مو؟ غير بابا. سنة عند وين معزبكم؟ عند مال صابر السعدي. عزبهم انا ذيك السنة. اي السنة نعاون جوياهم. اثنين واحد نفرق ونروح الفاضي. ولكن الباقي الاخوان يصبحون بسم الله. كل يعني زي ونصب. موفقين. الله يجزاك. يحتاج هذا موجود. خلصنا. تروح 100 جنيه تروح. هات الصور هاي. ليش خليها فوق؟ مو اللي خش. ياسمين. لا ياسمين. محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
حياكم الله، اهلا وسهلا على الجوار زايد خير فقير، اهلا وسهلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء غريب الغربان. يا مولاي يا حسين، يا مولاي يا حسين، 100 هلا وكل الهلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء ابا عبد الله الحسين، حياكم الله يا من جئتم مشي على الاقدام الى سيد الشهداء. حياكم الله واهلا ومرحبا بكم، 100 هلا. اهلا ومرحبا بكم، كل خطوه تخطوونها يا زوار الحسين، كل خطوه تخطونها يا زوار الحسين. حياكم الله، اهلا ومرحبا، اهلا وسهلا، 100 هلا. قواكم الله، قواكم الله يا غاتي. ما ينجرح مري البعد، ما ينجرح مري البعد، رفت حماماتي الحزن وعيوني ظلت بس تسد، رفت حماماتي الحزن. هلا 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 و100 هلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء، حياكم الله وشرفتمونا اينما جئتم. حياكم الله، 100 هلا، كل الهلا وكل جبن يقبل هلا.
وسهلا بالفاطميات، كل الهلا بيكن يا الزينبيات. ويا وياكم اخذني خلى رافجني الرعن، خلى رافجني الرعن، ارد اروح ويا السبايا حتى موت حتى موت المعن. وصي عمتنا الحنينه فيها لو دار الزمن، وصي عمتنا الحنينه كل الهلا 100 هلا، اهلا وسهلا. وحضرت انا الجبل، حضرت انا الجبل 100 هلا، كل الهلا قواكم الله، حياكم الله. في قبرنا نكون ونبكي في الشجون لما جرى من دون رسول. يا جدنا ايامهم هل انها تعاد، يا جدنا ايامهم هل انها يا ساكنه ما هذا الابتعاد، يا ساكنه العام والكوع، بجيب لازم العصر نضربه.